الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقكم من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ما يدعو من دون الله ما لا يستجب له إلى يوم القيامة هم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا من بعضهم كافرين وإذا تتلى عنهم آياتنا بينات قال الكافر الحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وإذا تتلى آياتنا بينات قال الكافر الحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم ما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم والغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من رسل ما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع يوحى ما أنا إلا نذير مبين قل أرأيتم إن كان من عند وكفر بي شهيدا من بني إسرائيل مثل فأن استكبرتم إن القوم الظالمين وقال كافر الحق الذين آمنوا وكانوا خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتم فسيقولون هذا إفك قديم ومن قبل كتاب موسى إماما ورحمة وأنا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر ظلموا بشرى للمحسنين إن الذين قالوا ربنا السماء استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بالإنسان حملته أمه كرها ووضعه كرها وحمله وفصله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي أن صالحا نرد أصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أولئك الذين تقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئات في أصحاب الجنة واعتصموا الذين كانوا يوعدون والذي قال لي فيغفر لكما أتعدانني أن أخرج خلقكم من قبل ومن يستغيث لك آمن إنه الحق فيكون هذا إلا أساطير الأولين أولئك الحق القول في قد خلت من قبلهم من الجن إنهم كانوا خاسرين ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم لا يظلمون ويوم يرون الكفر على النار أذهبوا طيبتكم في حياتكم فاستعتمتم بها فلم تجزون هذا الهون ما كنتم تستكبرون في الحق كنتم تفسقون واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاب وخذ النظر من بين يديه خلفي ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتعفكنا عنها فأتنا بتعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله بالكم ما أرسل بي ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوا نظام استغنى قالوا هذا عن ممطوننا بل استعجلتم به ريح فيه عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا فداهم فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء كانوا يجحدون بآياتنا وحاق بهم ما كانوا يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا أيضا لعلهم يرجعون ولولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قرآنا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفك ما كانوا يفترون وإن صرفنا إليك هم الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضوا ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا الداعي الله من يغفر لكم من ذنوبكم وينجيكم من عذاب أليم ومن لا يجيب الداعي فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين ولم يرى أن الله خلق السماوات ولم يرى أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعرف خلقنا بقادر على الموتى ولا على كل شيء قدير ويوم يرون الكفر على النار أليس بالحق ربنا قال فذروا كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون
لبثوا إلا سعدا من نار فلا فهلكوا إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد والحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وصلب لهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله الأمثال لهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقوا الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تظهر حرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله ينتصر منكم ولكن يبلو بعضهم بعض والذين قتلوا في سبيل الله فليضل أعمالهم السيئات ويسلك بالهم ويدخل الجنة عرف لهم يا الذين آمنوا إن تنصروا ينصروا ثبت أقدامكم والذين كفروا تنصروا وضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزلوا فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان المثل من قبلهم دمرنا عليهم والكافر أمثالها ذلك بأنهم الذين آمنوا أن الكافرين لا مولى لهم إنهم يدخلون صالحا جنات تجري من تحتها الأنهار والكفر يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجك آخرا فلا نصر لهم أفمن كان على بين ربه كما وصله سوء عملتهم أهواءهم وتولى الجنات التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير وأنهار من لبن لم يذق طعمه وأنهار من خمر الشاربين وأنهار من سم الصفا ولهم فيها من كل ثمرة مغفرة من ربهم كانوا خالدين في النار سوق ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم يستمعوا إليك حتى إذا خرجوا من عندك قال الذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين عنهم واتبعوا هواءهم والذين اهتدوا زادوا وآتوا من تقواهم وهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشرتها فأنه لا جاء ذكرهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم تقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا ولا نزل سورة فإذا أنزلتم كما وذكر في الكتاب لا في قلوب ما رضي ينظرون إليك نظر ما شاء الموت فأولى لهم الطاعة وكل معروف فإذا فلا صدقوا لكان خيرا لهم فلا سيئتم إن تفسدوا في الأرض تقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنوا فأصموا أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أغفالها إن لن تطلع الآيات من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سوى لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا لن كرهوا ما نزل وسنطلقهم بهذه الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا تفت ملائكة يفضل وجوههم وأدبارهم ذنب بأنهم اتبعوا ما أسخط الله كانوا أمضى أعمالهم أم حسب أن في قلوبهم مرض ألا يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناهم فنفتحهم بنسيمهم ولتعرفنهم فيهن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلى لكم حتى نعلم وجهنم والسنة من أخباركم إن الكفر صدق عن سبيل الله ويستشاق رسولا من بعد ما تبين الهدى لا يضر شيئا فسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا كفارا فلا يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأدعوا والله مغفرة أعمالكم إنما الحياة اللعب إنما الحياة اللعب وإن تؤمنوا تتقوا يؤتكم أجوركم وإن يسألكم أموالكم إن يسألكم فيأخذ دمكم ويأخذ أموالكم أنتم هؤلاء تدعون فيكم في سبيل الله من يبخل فإنما يبخلون النفس والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتركوا ثم لا يكونوا أمثالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله بعد قدم من ذنب وبعد آخرة من نعمته عليك ويجعل صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا والذي ينصر كتاب في قلوب المؤمنين يهتدوا إيمانا مع إيمانهم ولجنود السماوات والأرض وكانوا عليما حكيما ليدخل المؤمنين هذه جنات تجري من تحتها الأنهار فيها ويكفر عن سيئاتهم كان ذلك عندنا فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب عليهم ولعنهم عذاب جهنم مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكانوا عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا برسوله وتعزروه وتوقروه سبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث إنما يكون نصيبا فبما عهد عنه فسيؤتي أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأرض شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر أموالنا سيقول لك المخلفون رب الشغل
تشغلنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقول بألسنتهم ما لسنا في قلوبهم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل قد ما تعملون خبيرا وظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا والزنا ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن الرسول فإنا أهلكنا سعيرا وللملك السماوات والأرض يغفر من يشاء الغفور الرحيم سيقول المخلفون إذا ظلمتم إلى ما قلت تأخذون دارنا تبعكم يريدون بدل كلام الله ولن تتم كاذب قولا من قبل فاسن بل تحسن بل كان إلا قليلا قل للمخلفين أنتم أنكم من الباس شديد تقاتلون المسلمون إن تطيعوا يؤتكم الحسنة وإن توليتم من قبل فإن تولوا كما توليتم من قبل فأنتم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج وعلى الأرض حرج وعلى المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذب عذابا أليما لقد رضي الله عنهم إذ بايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم فأثبتهم قريبا وأما كن كثيرة يأخذونها وكان حكيما وأعطوا لقان كثيرة تأخذ حتى لك هذه كفاية نسيانكم لتكون إذا من صراطا مستقيما وأخرى لم تقتلها قد أخذوا لك كل شيء قديرا ولو قاتلك الكفر والأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجدوا سنة الله تبديلا وهو الذي كفى أيديهم عنكم وأيديهم عنهم ببطن مكة من بعد أن أهلك عليهم وكما تعلم بصيرا هم الذين كفروا صدوكم عن مسجد الحرم الهدم مكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون نساء مؤمنات لم تعلموا أن تضعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا العذاب الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الكافر في كل حمية حمل الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحب على من كل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلوا من الحرم إن شاء الله من حل رؤوسا قصيرا قد لا تخافون فأنتم من تعلموا وجعل من دون فلهم قريبا والذي أرسل رسولا بالهدى ودين الحق ليظهر الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فأزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع يغيظ منهم الكفار والذين من الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا تقدموا بين يدي الرسول اتقوا الله إن السميع عليم يا أيها الذين آمنوا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالأغاني كجهل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم لا تشكرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك لم تحن قلوبهم للتقوى ومغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجر أنتم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إن كان خيرا الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لا يطيعكم في كثير من الأمر أنتم حلال ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزين في قلوبكم قر إليكم الكفر والفسوق قبل العصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم بالعدل وقسطوا وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فثبتوا بينهم بالعدل وقسطوا إنهم المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين آبائكم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا يسخر قوم من قوم عسى لا الذين آمنوا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان أنتم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن والظن إثم ولا تجسسوا ولا تغتابوا بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتم واتقوا الله إنه تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند أتقاكم إنه عليم خبير
الظالمين. قالت الأعراب آمنا لكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الأمن في قلوبكم فإن تطيعوا الرسول ولا يلهكم عنه شيئا إن الله غفور رحيم. إنا من الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم في سبيل الله أولئك الصادقون. قل أتعلمون والله يعلم في السماء والله يعلم في السماء في الله بكل شيء عليم. يمن عليك أن أسلموا لا تمن على إسلامكم بل إلا يمن عليكم أن هداكم العلم إن كنتم صادقين. إن الله يغيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاء منذر منهم فقال كم هذا شيء عجيب. أئذا منا كنا أربعا ذلك رجل بعيدا قد علمنا ما كنت عنهم من ذلك كتاب حفيظ بل كان الحق لما جاءهم في أمر مريج فلم ينظروا إلى السماء فانظروا كيف بنينا وزينا من فروج والأرض مددنا والقينا ونسيا فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج دابنا تولد كل عبد منيب ونزلنا السماء ماء مراكا فأنبت جنات وحب الحصيد والنخل باسقا له عن ضيد رزقا للعباد فأحلى بلدا الخروج كذبت قوم نوح وأصحاب الرث وهذا ثمود وعاد وإخوان وأصحاب الأيكة وقوم ضبا كل كان صلبا وعيد أفعل بالخلق الأول بل في لبس من خلق جديد ولقد خلق الإنسان ونعلم ما توفي في نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين من الشمال قائد ما يلفظ من قول إلا رد ما يلفظ من قول إلا رد قيم عديد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ بالصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس مع سائق الشهيد لقد كنت في حرة من هذا بل كشفنا عنك يضاعف فبتغ اليم حديد وقال قد هذا ما لا عديد الكافر كل كفان عنيد من الخلق من هذا مريب الذي جعل والآخر فالقم هذا الشديد قال قال ربنا ما كان في ضال بعيد قال تحت قد تملكم بالوعيد ما يمتقل ما المضل بالعميد يوم نكون جهنم هل امتلأت كل من مزيد وإنت الجنة رب عين آدم توعدني كل أب حفيظ من خشى الرحمن بالغيب جاء من قلب منيب ادخلا بسلام ذلك من الخروج لهم ما يشاء فيها ولدين مزيد وكم أهلكنا قبل من قرن هم أشد منهم بطشا فنقم الميلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو القصب وهو الشهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض بينهما في 6 أيام وما مسنا من اللغوب فاصبر على ما يقول سبح حمد ربك قبل الطلوع الشمس قبل الغروب ومن الليل فسبحه أدبار السجود واستمع يوم ينادون قريب يوم يفصل من الحق ذلك من الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإن المصير يوم تشقق قل أرض عن صراع ذلك حشر على يسير نحن على ما يقولون ما أنت عليهم من جبان فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات والذروة فالحمد لله فالجنة صرف المقسم أمره إنما تؤمن الصادق وأنت واقي وإنما تؤمن الصادق وأنت واقي والسماء ذات الحبك إنك لفي قول مختلف يوفق عنه من أوفق نرخى رسولهم بغرب ساهون يسألون أيان مدركهم على النفط أن ذوقوا في الأرض والذي كنتم مستعجلون إنهم تغنى في جنات وعيون آخذين ما آتوا ربهم إنهم كانوا قبل سنين كانوا قليلا من يهجون بالعصر مستغفرون وفي أمر حق السلام وهروا في الأرض المنقنين وفي أمر سنة تبسل من السماء وتوعدون ورب السماء توعدون فرب السماوات والأرض إنه حق لا حق مثل ما أنتم يقول هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ تخلفهم سلاما قال سلام قد منكر فراغ إلى فجاء بعجل سمين فقرب بينهم قال تأكلون فأتوا خيفهم له وبشر بغلام من عليم فأقبلت امرأته في صرخ فصمت قال أجل أقيم قالوا كذلك ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا لكم مجرمين لنرسل حجرة من طين مسومة عند رب المسرفين فأخذنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غربة من المسلمين وأترنا فيها آية الذي يخافون عذاب الأليم وبموسى إذ أرسلنا له فرعون بسلطان مبين فتولى قال ساحر أو مجنون فأخذ وجنود فأذابتهم في اليم يوم مليم وفي عاد إذا أرسلوا فلنغيب ما ترون شيء آتتنا رجال الكرميم وفي ثمود إذ تمتوا حتى حين فمتوا عنهم فأخذوا الصين وهم ينظرون فما استنضأ من قيمة منصرين وقاموا من المفاقل منتصرين وقاموا نحن من قبل إنهم كانوا قبل فاسقين السماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون والأرض فرشناها ونعم المهيدون كل شيء خلق زوجين لن تذكرون ففروا إلى الله إن لكم نذير مبين ولا تجدوا الله الآخر إن لكم
لكم من نذير مبين كذلك ما أتى من قبل رسول قوم ساخر أم جنون أتواصوا بهم قوم ضاغون فدع عنهم فما أنت بمعلوم وذكر فإن نذير فأنت مؤمنون وأخلق الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق ما أريد أن يطعمون إن الله والرزاق ذو القوة المتين فإن للظلم ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستطيعون فإن للظلم ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون وإن كفروا من يوم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والضور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن أعوذ بالباقي ولم دافع يوم تمر السماوات والجبال سيرا فويل يوم الكاذبين الذين في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار لا كنتم به تكذبون أفاسق هذا أم أنتم لا تبصرون اصرفوا فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إن كنتم تعملون إن المتقين جنات ونعيم فاكهين بما آتوا ربهم وقهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا بما كنتم تعملون متقين وصفات وزوجهم بحور عين يا الذين آمنوا واتقوا ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتنا والذين آمنوا اتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا ذريتهم وما ألتنا من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددنا بفاكهة ولما يشتهون يتنازعون فيها كأسا له مغفرة تأتيهم ويطوف عنه الوان كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا وقنا نفسهم إنا كنا من قبل ندعوه إنه البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقول شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم بهذا أم تأمرهم أم حلمهم بهذا أم هم ضاغون أم يقولون تقول لا يؤمنون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأت بحديث منه إن كانوا صادقين أم خلقكم من شيء من خالق أم خلق السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم سيطرون أم لهم سلم يستبنون فيه فليأت مستبنون من سلطان مبين أم لهم بنات البنون أم دسم أجرهم فهم من بهم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يكتبون كيدا فلكهم يكيدون أم لهم إله سبحان الله عما يشركون وإن يرقص من السماء سأقنن ضيق سبحان قوم فاذرهم حتى يلاقوا يوم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيء ولا ينصرون إلا مرة يوم لا يغني عنهم كيدهم شيء ولا ينصرون وإن للظلم عذابا دون ذلك كان أكثرهم لا يعلمون واصبر ربك ولا فإنكم يعين وسبح بحمد ربك حين تقوم وإن الليل فسبح وإدبار النجوم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبك وما هو ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علم يشتر القوى مرة فاستوى بالأفق الأعلى ثم تنفذ تلا فكان قاب قوسا أدنى فأوحى إلى عبد ما أوحى ما كتب فأدوه ما رأى أفتمر على ما يرى لقد رأى نزرة أخرى عند سد المنتهى عند جنة المأوى إذ يغشى ما يغشى ما زغله البصر الضوء لقد رأى من أهل الكبرى أفراد من اللات والعزى ومناة الثلاث الأخرى لكم ذنب الأنثى تلك إذا أنكم ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم آباؤكم ما أنزل بها من سلطان يعتبر الظن ما تهوى الأنفس ولقد جاءنا بالهدى أمن سلم تمن في الآخرة الأولى وكم من ملك في السماوات والأرض وكم من ملك في السماوات لا تغني شيئا وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعة شيئا إلا من بعد أن يأذن الله من يشاء ويرضى إن الذين بالآخرة يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم بهم يعتبرون الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عظيمنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك من إن ربك هو أن ضل عن سبيله وأن مهتدى ولله ما في السماء وما في الأرض ولله ما في السماء وفي الأرض يجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا الحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم
آدم إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض أن أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فزكوا أنفسكم وأنتم اتقوا أفرأيت الليت والأرض قليلا وأجدى عنده علم الغيب فمن يرى أم لم ينبأ ما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزى وأن إلى المنتهى وأنه أضحك وأبكى وأنه هو أمد وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة تمنى وأن النشأة الأخرى وأنه أهلك الشعرى وأنه أهلك عن الأولى وثم فما أنغى وقام نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتبرى هذا نذير من نذر الأولى أزفت الآزفة على سبيل الكشف في هذا الحديث تعجبون وتضحكون وتبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آيات يعرض كل سحر مستمر ولمن كذب واتبعوا أهواءهم كل مستقر قد جاء من الأنباء فيما في منتجر حكمة بان فما تغني النذر فترعهم يوم تدعنا شيء نكر خش عن أبشر يوم يخرج من أجلك كأنه جرد منتصر مهضعين إلى الداع يأكل الكافر هذا يوم النصير كذبت قبل كونه فقد عند وقال مجنون والدنيا يا ربه أني من فانتصر ففتحنا أول السماء ماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى معنا من قد قدر وحمل على ذات ألم واحد سور تجري في أجلنا جزاء من كان كفر ولم تركنا آياتهم تقل فكيف كان عذابي ونظر إنا أو نرسل ريحا صنوا في يوم إنا أو نرسلنا كتجري بأن كان لقدرنا فمنتقين فكيف من نظر ولم نكن أن منتقين كذب أنتم فكيف كان ونظر إنا أو نرسل ريحا صنوا في يوم نفس مستمر تنزع الناس كأنهم عنهم غير فكيف كان عذاب النظر ولقد يسألك الذين فالمتقين كما ثمود بالنظر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذ لفي ضلال سعور أو يذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلم غدا من كذب الأشر إنا مرسلنا وقد فئنا دلهم فارتقب واصطبر ونبهم الماء بينهم كل شرب تنظر فنادى الصحبة طاف أنقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فالمدكر كذبت قوم بالنذر إنا كان فأعطى صحبة فأعطى فأنقر فكيف كان عذاب ونذر إنا أرسلنا الصيحة واحدة فكنا منتظر ولقد يسأل القرآن الذين فالمدكر كذبت قوم لوط بالنور إنا أرسلنا حاسبا إلا آل لوط نجم السهر نعمة من عندنا كذلك من شكر ولقد أنذرهم بطشنا فترهم النذر ولقد رواتهم ضيف وتمسنا عن فذوقوا عذاب النذر ولقد صبهم برهة عذاب مستقر وذوقوا عذابي ونذر ولقد جاء فذوقوا عذاب النذر ولقد سأل القرآن الذين فالمدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كان بآياتنا كل فأخذ أصعد مقتدر أكفر خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يكن نحن جميع منتصر سيهزم الجمع وينتبر بل استمع السمع أدوان أمر إنهم جنوا في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار وجودهم مس سقر إن كل شيء بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياخ المذكر وكل شيء فاقل في الزبر وكل ساكن مستضر إنهم جنات ونهار في موقع صدق عند ملك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان عن البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفع وضع الميزان ألا تضل في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وتخسر الميزان والأرض وضعها للآن فيها فاكهة النخلة الأمام والحب العصر ريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخر خلق جان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرق بالمغربين فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحر يلتقيان بين برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج من الأرض والجان فبأي آلاء ربكما تكذبان والجبل المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان وجب ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والأرض كل يوم في الشأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم ثقلا فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسلكم شواظ من نار نحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت قديا فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ سألتم الإنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون في سيمهم يؤخذ من النواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب المجرمون يطوفون بين من حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذوات أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما في باب فاقد زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان بأي آلاء ربكما تكذبان متكئين فرش بيضاء مستبرق الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطعمهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنه يقول والجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإنسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة النخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرة حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورة في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطعمثن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على خضر وأنفس خصان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة وليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض جوزت الجبال مسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلاثة من الأولين وأقل من الآخرين على سن موضوعا متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وبان قاسم من معين لا يصدون ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير ما يشتهون كأمثال المنجز ما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثم إلى قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وظل منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة وممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلنا أبكارا ومن أضرب من أصحاب اليمين ثلة من الأول وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم حميم وذل يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على خير العظيم وكانوا يقول إذا منا كنا ضربا وعيدا إن الموتون أو آبان الأولون قل الأولين الآخرين لا مجموعون إلى من قد من معلوم ثم إنكم الضالون الكاذبون لا أكل من شر من زنقهم فمالئون من البطون فشروا من الحميم فشروا من شرب الهيم هذا جرهم لهم الدين نخلقنا فلا تصدقون فرأيتم ما تمنون أن تخلقوا الخالقون نحن قدرنا بالمسبوقين نحن قدرنا بينكم الموت ونحن مسبوقين على أن بدل أمثالكم تعلمون ولو قد أنشأنا لمن نشأ أخرى فلولا تذكرون أفلم تهرثون أنتم تزرعون نحن زارعون لو نشاء لجعلنا حطاما فلم تفكهون إنه رحم بل نحن محرومون أفرأيتم لا لن تشربون أنتم أنزلتم من المزد نحن منزلون لو نشاء جعلنا جنفا فلنشكرون أفرأيتم نار لتورون أنتم أنشأنا شجرا نحن منشئون نحن جعلنا لقين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلا إذن الخلق وأنتم حين تنظرون وأنتم أقرب إلى منكم ولكن تبصرون فلا إن كنتم مدينين فأرجو صادقين وأما إن كنتم من الضال وأما إن كنتم مقربين فروح وريحان جنة النعيم وأما إن كنتم اليمين فاسلم لك بالصواب
اليمين وأما إن كان من الضالين حميم تسلة الجحيم إن هذا الحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض والعزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض ويحيي ويميت وعلى كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وفي كل شيء عليم والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش ما يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل السماء ويعرج فيها ومعكم أين كنتم والله ما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإليه ترجع الأمور يولج الليل في النهار جرى في الليل وعليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا ما جعل مستخلفين فيه الذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير ولكم لا تؤمنوا بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين والذين نزلوا فيه آيات من يخرجكم من الظلمات إلى النور وأنفقوا لرؤوف رحيم وما لكم لا تنفقوا في سبيل الله من أرض السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل وقاتل أولئك أعظم من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الحسنى والله تعالى خبير من ذا الذي يقرض قرضا حسنا فيضاعفه وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين يسعى نورهم بين أيديهم بأمن مشركون يوم جنات خلنا فيها ذو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظروا من نقص من نوركم كلا وراء أكفل من نورا وأغنوا بين مسورهم باب باطن في رحمة والظاهر من قبل العذاب ينادون ولم نكن قانون ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأمان حتى جاء أمر وغركم بالليل الغرور فليبلغ منكم فئة ومن كفروا مأواكم النار يمانكم بئس المصير ألم يعني الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل الحق ليكون كالأوتوا الكتاب من قبل فطال عنهم الأمد فمسكوا قلوبهم وكانوا فاسقون اعلموا أن الله الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والصديقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا إلى رسوله أولئك الصديقون الشهداء عند ربهم لهم أجر ونورهم والذين كفروا بآيات لهم أجر ونورهم والذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم تأكلون في الأموال والأولاد كما رأيت الأرض الكفار نباتوا ثم جاهوا جوفة مصارا ثم جعلوا يقول خضما وفي الآخرة عذاب شديد وأمرات من رضوان والحد الدنيا إلا ما الغرور سابقوا إلى مرات ربكم جنات أرضها كأرض السماء والأرض الله ورسوله ذلك فضل من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من فاتهم في الأرض في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك أمر يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم وتفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يفعل فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلا بالبينات وأنزلنا الكتاب والميزان وأمرنا الناس بالقسط وأنزلنا الحديد في بأس شديد وما في الناس يعلم الله بينصر ويسر بالغيب إنه قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة الكتاب منهم مهتد وأخذ من فاسقون ثم قافنا على آتنا المرسل وقافنا بعين إسرائيل وآتاهم الإنجيل وجعلنا فيهم في كل اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية تتبعوها ما كتبنا وجعلنا في كل من اتبعوا رأفة ورحمة ورهبانية تدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان فما رعوها حق رعاها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وأكثرهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا الرسول يؤتيكم كفلا برحمته ويجعل لكم نورا تمشون به يغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدروا على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم الفاتحة. إلى حضرة شفينا بعد شفاعة سيدنا المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قد سمع الله قولا التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدناهم إنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله عفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم يحسبون أنهم على شيء ويحلفون بنا جميعا فينبئهم بما عملوا أنساه الله ونسوه والله على كل شيء قدير إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئ ويحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استهوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله يحلف إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا ومعهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك بنا ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر وإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقة وإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم يحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون
يحرفوننه كما يحرفون لكم يحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم السنون من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم أيدي المؤمنين فانتبهوا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجنة لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من ليلة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسول منهم فمن جفتم عليه من خير ولا ركب ولكن الله يسند رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسول من أهل القرى فلله ولرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ولذي القربى قطعتم من لينة ما أفاء الله على رسول من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم أموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار الإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن كنتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا ليخرجون معهم ولئن قتلوا لينصرونهم ولئن نصرهم ليولون الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأس بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا تقوى بعد أمرهم لهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد
المودة واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسيرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل يسقفكم يكون لكم أعداء ويبسط إليكم ألسنتهم بالسوء وأنتم لا تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بنا وحده إن قول إبراهيم لأبينا استغفر لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك على كل إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين آتيتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم أن تظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا إذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتحنون الله أعلم بمنهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لهن حل لهم ولهم يحلون لهن وآتوهم أنفق ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم بل يسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم من الكفار فأقومتم فأتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفرن لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب
القبور بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله ويأبى الله يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم يا أيها الذين آمنوا ومن أظلم ممن افترى على الله ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم يؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصارنا الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحق بهم ذلك فضل عظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم وآخرين منهم لما يلحق بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول
الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيله إنهم سما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يتخذون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم سما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم ويقولون تسمع لقومهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فذرهم قاتلهم الله أن يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم رأيتهم يسجدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ورسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكرنا ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فسنصركم إليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كان يأتيهم رسل بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسلنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فيتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم السماوات وأنفقوا خير أنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عليم الغيب والشهادة العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد
ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو فرقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعد بمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتقن يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم من الرتبة بعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن يرضعن حملهن وإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف سنت فسدر له أخرى واللائي يئسن من المحيض من نسائكم من الرتبة فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتقن يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيق عليهن فإن كن أولاد حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن وإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تحسنتم فسأقدر له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه ينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأي من قرية أتت أمر ربها ورسله فحسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت سبب أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أنزل الله عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آياتنا مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن بالنوى صالحا يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله فوز قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا رسولا يتلو عليكم آيات مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل أمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأ اسمه وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأ من قال اسما نبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهروا عليه فإن الله مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدل أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا
يخزنه النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغن عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم بنت عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكنتم به وكانت من القانتين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير